أشكر لك رسالتك، إنها تؤلمني وتواسيني في نفس الوقت. ألم لأن هذه الأشياء تؤلم دائما، ومواساة لأن الحل الوحيد حقيقة هو هذا: عدم البقاء أكثر في وضع لا يجد له تبريرا في الحب من أي طرف. من جهتي على الأقل تبقى هناك مودة عميقة، صداقة راسخة. أنت لن تنكري علي هذا، أليس كذلك؟ لا أنا ولا أنت لنا الذنب في ذلك كله. إن الزمن الذي يجعل الوجوه والشعور تشيخ يشيخ هو أيضا. لكن المشاعر العنيفة تشيخ بسرعة أكبر. معظم الناس لغبائهم لا ينتبهون لذلك، ويعتقدون بأنهم ما زالوا مغرمين، لأنهم تعودوا على سماع أنفسهم وهم يقولون بأنهم مغرمون. ولو لم يكن الأمر كذلك لما وجد في العالم أشخاص سعداء. لكن الكائنات السامية في المقابل تبقى محرومة من إمكانية هذا الوهم، لأنها لا تستطيع الاعتقاد بأن الحب دائم. وعندما تشعر بأن الحب قد انتهى، لا تستطيع أن تخطئ بتفسير المودة أو الامتنان الذي تركه على أنه حب. هذه الأشياء تسبب المعاناة، لكن الألم يمضي. إذا كانت الحياة نفسها التي هي كل شيء تمضي، فلماذا يفترض أن الحب لن يمضي؟ كان صديقي وكان حبه الأبدي، بل كان حبهما حكاية البلد. كان صديقي وكان حبه الأبدي، بل كان حبهما حكاية البلد. واستغرب الناس كيف قصة انقلبت لا خصام إلى هجر من نكد. وكذلك الألم والأشياء الأخرى كلها التي هي جزء من الحياة. في رسالتك كنت ظالمة معي. صحيح أنك كتبتها بغضب وربما أيضا بألم. معظم الناس رجالا ونساء في حالتك كانوا سيكتبون بلهجة أكثر حنقا وظلما، لكن أنت يا أوفيلينيا لديك طبع رائع، حتى غضبك لا يصل إلى درجة الشر. عندما تتزوجين، إذا لم تبلغ السعادة التي تستحقينها، فالذنب لا شك لن يكون ذنبك. أما عني